الف مرة قلت لك اكلهم مو طيب. يابا ليش مو طيب؟ دي شوف لفات متخبل. هذا حظك يخبل. عش خبصتني حظك وحظك حسدتني. راح اصورها وانزلها على انستا. ماكو نت، صار ساعة كأنك ماكو. هسه راح اجرب. حلو، يعني كأنك. اقول لك شنو رايك انطيك اهلي وتعطيني حظك؟ وهذا احلى شاي الاحلى حموات. زين خلي شكر. اسف استاذ والله. دروح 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 ولا تنظف. يا بدي يلا ما صار شيء، هي كلها 5 دقائق وينشف. ما يمك 5 دقائق وينشف، انا على حظي يبقى طول العمر مبلل. اقول لك زين هسه شلون راح اشوفها وانت وقع على بنطلونك شاي؟ عادي اخذت انا اصلا اريد اخلص من عندها. ليش؟ احبك. ادري ادري. والله احبك. شوف هاي البنية الوحيدة من تتواعد ما تتمكيج تبلع. هاي شنو؟ شوف هاي اتعرفت عليها بال story كانت منى زكي. بالحقيقة زكي؟ على مود ما تقولون عستنا. راح تاخذين كليتي وجاي تستدينين من عندي؟ لا. صديقتي جت وياي قلت لها اموري شلون عنده صديق امور حتى نربطهم. شو تربطين خروفه اني؟ امير كلش خفت بشرفك، انا جاي اسمع وبس. شكو خايف خوفتنا وياك، صادقة وهاي. صادقة ما تقول لي اذا صديقتك هيك، هذيك اكيد ضاربه موس. هاي منو؟ صاحبتي. هاي صاحبتك لو خاطفتها؟ دي شوف عبالك بلابل. حتى احنا عبالك قنافذ. اقول لك انت اكيد عندك فلوس وبيت وسيارة.